صباح الورد والفل والياسمين على اجمل متابعين في الدنيا. النهارده بقى يا ست الكل هعمل لك محسن بمكونين اتنين بس، موجود في كل بيت علشان يخلي المخبزات معاكي هشه وطريه، وتقعد طريه كذا يوم من غير تلاجة خالص. لو حطيتيها على الرخامه كده هتقعد 3 ايام معاكي طريه ومش بتبرجل خالص. في ناس كتير يا جماعه بتشتكي ان المخبوزات تاني يوم على طول بتلاقيها بتتقطم كده وبتبرول منهم. هتعملي المحسن ده وهتدعي لي. بس قبل ما يبدأ الفيديو كده سمي الله ونصلي على الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد افضل خلق اجمعين. السلام عليكم مشاهدين المحترمين، لايك وشير وسبسكرايب للوصفه المميزه. اتمنى يا جماعه تشيروا الفيديو ده من اصدقائكم علشان تعم الفائده للجميع. واتمنى تنوروني على صفحتي الجديده على الفيسبوك، بتوع اليوتيوب بقى ينوروني، وبتوع التيك توك علشان طبعا الصفحه تكبر بيكم زي ما صفحه اليوتيوب كبر بيكم وصفحه التيك توك برضه. اتمنى تنوروني هناك على الفيسبوك. هسيب لكم اللينك بتاع الصفحه في اول تعليق مثبت، وهسيبه لكم برضه في صندوق الوصف. ويلا بينا على المقادير. هم مقدارين اتنين بس، حاجات سهله جدا. طبعا يا جماعه المخبوزات اللي انا وريتها لكم دي كلها موجوده على الصفحه، موجوده طبعا اكتر مخبوزات كتير جدا على اليوتيوب. والفيس لسه فاتحه الصفحه من حوالي يجي شهر بس، لكن يعني غالبيه الصور اللي انا وريتها لكم دي كلها موجوده على اليوتيوب. يلا بينا على المقادير بتاعتنا. اي مقدار بقى انت هتعملي، لو انت هتعملي كيلو مثلا من الدقيق هتاخدي نص كوبايه منه. طبعا تحملي حساب ان انت خدتي نص كوبايه دي من المقدار اللي انت هتعمليه. ومعايا كوبايه ونص من الميه او الحليب على حسب انت هتشتغلي بايه. يعني لو هتستخدمي كيلو دي هتاخدي نص كوبايه من الدقيق، لو هتستخدمي 2 كيلو دي هتاخدي كوبايه كامله. وهنحط نص كوبايه دي دول على الميه او الحليب اللي انت هتشتغلي بيه، ونبدا نقلبه كويس قوي كده. لازم تقلبيه بمضرب كده علشان طبعا الدقيق ما يعملش تكتلات معاكي. وبعد ما نقلبه هناخده على النار ونقلب تقليب مستمر، نار متوسطة لحد ما يغلي معاكي. بعد ما يغلي على طول هتسيبيه، طبعا هوريهولك دلوقتي، وهتسيبيه يهدى قبل ما تحطيه على العجينة. ما ينفعش ابدا يا ست الكل تحطيه على عجينه سخن علشان ما يموتش الخميره منك. شايفين؟ هو ده المحسن الطبيعي اللي اليابانيين بيعملوه دايما علشان المخبوزات بتاعتهم تبقى طريه وتقعد كذا يوم طريه وهشه. طبعا اللي بيعملوا برضو العيش الشمسي دايما بيعملوا الحاجه اللي اسمها تقريبا يا جماعه اسمها عصيده على ما اعتقد يعني انا مني لساني بقى اتعوج خالص. شايفين الجمال؟ حاجه سهله وسريعه. وطبعا لازم تعملي مقدار، يعني تحسبي المقدار السوائل اللي انت خدتيها علشان طبعا العجينه اللي انت هتعمليها. طيب وهتعمليها ازاي؟ بعد ما تحطي كل مكوناتك والدقيق هتحطيها على الدقيق بس بعد ما تبرد، اوعي تحطيها سخنه زي ما انا بعمل كده. طيب حد هيقول لي طب ورينا المخبوزات اللي انت عملتي بيها العصيده دي. هوريها لك هي يا ست الكل عشان تشوفي مدى يعني شكلها كده وطعمها، طبعا من انا اللي عارفاه، هشاشه فوق الوصف. هي دي يا جماعة المخبوزات اللي أنا عملت بيها، اللي أنا حاطة فيها العصيدة اللي انتوا شفتوها في الفيديو دلوقتي. شايفين عاملة ازاي؟ هشة بطريقة وخفيفة جدا. جربي الوصفة دي فعلا وهتدعيلي. بس أهم حاجة سيبيها ما تبرد، ما تحطهاش سخنة على العجينة. طبعا هنحط خميرة عادي وتحطي كل مكوناتك عادي، بس تحسبي نسبة السوائل اللي انت خدتيها. يعني احنا خدنا كوباية ونص من السوائل، لو هتعملي عجينة السوائل بتاعتها كوبايتين ونص يبقى تحطي كوباية بس، علشان احنا حطينا في العصيدة دي كوباية ونص. يا رب أكون وصلت المعلومة. واسيبك في رعاية الله وأمانه. انتظروني إن شاء الله في فيديو جديد، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.